السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض بلوفر من سن 6 شهور لسنة. هو خد حوالي 250 جرام خيط. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. الخيط اللي هستخدمه خيط اليزا بوركم كلاسيك وخيط ستوكات. هستخدم معاهم ابرة مقاس 4. انا باخد المقاس ازاي؟ بعمل سلسلة بمحيط الراس. لازم العدد يقبل القسمة على 2. يعني انا هعمل 58 سلسلة، فبنقص منهم ال4 سلاسل اللي هما بيكونوا الجناب، فيديني 54. ال54 دول بنقسمهم على 3 اللي هما هنا بيكون العدد زي هنا بالظبط، واللي هنا بيكون قد الجنبين. يعني ال54 على 3 فيها 18. يعني انا لو قلت هنا 18 وهنا 18، فنص ال18 هنا 9 وهنا 9. انا لو هعمل الصدر اللي فوق مقفول، لو مفتوح زي ما كان في الاول فهنا هيكون 9 وهنا 9. الجناب بيكون نص الاتنين، يعني هنا لو 20 هيبقى هنا 10 وهنا 10. فهنا الجناب ال4 اللي احنا قلنا عليهم تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجة هعمل عقدة البداية. هرتفع 64 سلسلة. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هفضل مكملة كده لغاية ما اعمل 64 سلسلة. انا اشتغلت ال64 سلسلة. هاجي هنا عند اول سلسلة بالطريقة دي، وهقفل منزلقة وهرتفع 3 سلاسل، وهاجي على السلسلة اللي بعديها واشتغل عمود بلفة، واللي بعديها عمود بلفة، وبعديها عمود بلفة. احنا السطر ده كله هنشتغله عواميد بلفة بنفس الطريقة. هكمل السطر وارجع لكم. انا اشتغلت السطر كله عواميد بلفة. هاجي هنا عندي تالت سلسلة ارتفاع وهقفل منزلقة. هرتفع 3 سلاسل، ادي 1 2 3، ودول هنعتبرهم عمود. هرتفع سلسلة وهاخد لفة على الابرة وهرجع في نفس المكان اللي قفلت فيه منزلقة، هشتغل عمود بلفة. انا تقسيمة ال64 انا دلوقتي عملت اللي هي اول زاوية اهي. دلوقتي هشتغل 12 عمود وهاجي عند ال13 وهنعمل الزاوية. قسمت ال64 18 و18 و12 و12. هاخد لفة على الابرة وهاجي عند اول عمود وهشتغل عمود بلفة.
هاخد لفة على الإبرة، واللي بعديها هشتغل عمود بلفة، واللي بعديها عمود بلفة. كده اشتغلنا دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود. هاجي هنا عند 13 وهشتغل عمود وهرتفع سلسلة وهرجع لنفس المكان هشتغل عمود. هاجي بقى من العمود اللي بعديه وهبدأ أعد 18 عمود. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. وده الظهر بتاعنا. وهاجي عند رقم 19 هشتغل عمود، ارتفع سلسلة وهرجع لنفس المكان واشتغل عمود. ودي بقت الزاوية التانية بتاعتنا. هبدأ دلوقتي اشتغل 12 عمود بلفة. ادي 1 2. اشتغلت 12 عمود. هاجي هنا في 13 وهشتغل عمود وهرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل عمود. خد لفة على الإبرة وهبدأ بقى في 18. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. هاجي هنا عند سلاسل الارتفاع في تالت سلسلة وهقفل منزلقة، وهاجي هنا عند الفراغ وهقفل، هعمل منزلقة. هرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3 وهرتفع سلسلة وهرجع لنفس المكان وهشتغل في الفراغ عمود بلفة. هاخد لفة على الإبرة وهيقابلني العمود وهشتغل فوقيه عمود، واللي بعديها عمود. انا بشتغل فوق كل عمود عمود، وجوه كل زاوية زاوية. الزاوية مكونة من عمود سلسلة عمود. انا بشتغل فوق 12 عمود عمود. شايفين العمود بتاع الزاوية؟ هشتغل فوقيه عمود، وهاجي هنا في الزاوية هشتغل عمود وارتفاع سلسلة وهرجع لنفس المكان هشتغل عمود. هيقابلني العمود بتاع الزاوية التانية واشتغل فوقيه عمود.
فوق كل عمود عمود. هكمل باقي 18 وهاجي اعمل معاك. هاجي بقى شايفين الزاوية، هاجي اشتغل هنا فوق العمود عمود، وهاجي جوه الزاوية هشتغل عمود وارتفاع سلسلة، وهرجع لنفس المكان اشتغل عمود، وهاجي العمود بتاع الزاوية واشتغل فوقيه عمود، وافضل شغالة فوق كل عمود عمود. هيقابلني حرف ال V بتاع الزاوية، هشتغل فوق اول عمود عمود، وهاجي جوه الزاوية هشتغل عمود وارتفاع سلسلة، وهرجع لنفس المكان واشتغل عمود، وهاجي قابلني عمود هشتغل عمود. شكلها بقى بدأ شكلها يبان شوية. هكمل لغاية هنا وهرجع لكم. هاخد لفة على الإبرة، شايفين سلاسل الارتفاع دول، باجي عندها وبعمل عمود آخر عمود، وباجي في سلاسل الارتفاع في تالت سلسلة بقفل منزلقة، وباجي عند الزاوية في المنزلقة وبرتفع 3 سلاسل، وبرتفع السلسلة بتاعت الزاوية، وبرجع لنفس المكان واشتغل عمود، وباجي فوق اول عمود هيقابلني واشتغل فوقيه عمود، فوق كل عمود هشتغل عمود. شايفين الزاوية، باجي فوق العمود بشتغل عمود، وباجي جوه الزاوية بشتغل عمود بارتفاع سلسلة، وارجع في نفس المكان اشتغل عمود، يقابلني العمود بتاع الزاوية في السطر اللي قبليه وبشتغل فوقيه عمود. نفضل شغالين بنفس الطريقة لغاية ما نوصل للطول اللي احنا محتاجينه. بنيجي هنا بنقفل المنزلقة، وبعدين من المنزلقة كمان ونرتفع 3 سلاسل، ونرتفع سلسلة الزاوية ونشتغل عمود، وبعدين نشتغل فوق كل عمود عمود، وجوه كل زاوية نشتغل زاوية عمود سلسلة عمود، ونفضل شغالين فوق كل عمود عمود عادي. هشتغل معاكم سطر كمان، بصوا طريقتها الطول بتاعها. هاخد لفة على الإبرة، وقلنا عند سلاسل الارتفاع دي بنيجي نعمل آخر عمود قبل ما نقفل السطر بمنزلقة،
باجي عند سلاسل الارتفاع وبقفل منزلقة بالطريقة دي، وباجي في الزاوية واقفل منزلقة، برتفع 3 سلاسل والسلسلة الرابعة بتاعت الزاوية، وارجع في نفس المكان اشتغل عمود بلفة. هاخد لفة على الابرة وهاجي عند العمود واشتغل عمود بلفة. هتقابلني الزاوية هشتغل فيها عمود وارتفع سلسلة وهرجع لنفس المكان واشتغل عمود، والعمود بتاع الزاوية اللي قبليها هشتغل فوقيه عمود. بشتغل في العمود بتاع الزاوية الأولانية واشتغل عمود سلسلة عمود جوه الزاوية، وبعدين اشتغل عمود بتاع الزاوية اللي قبليها. هنفضل بقى ماشيين بنفس الطريقة. انا وصلت للطول اللي انا محتاجاه، بسيب اول سطر وباجي من عند تاني سطر 15 سنتي. هاجي هنا بقى اجي هقفل السطر بمنزلقة، لا هجيب اللون التاني وهاجي ابدأ اقفل بمنزلقة، وهرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3، وهاخد لفة على الابرة وهاجي هنا وهشتغل عمود بلفة، وهاخد لفة على الابرة وهاجي هنا في الزاوية التانية واشتغل عمود بلفة، في نفس المكان تاني هشتغل عمود بلفة. هيقابلني العمود بتاع الزاوية هشتغل فوقيه عمود، فوق العمود عمود. هفضل شغال عواميد لغاية ما اجي عند الزاويتين التانيين بنفس الطريقة كده لغاية ما اجي هنا ونعمل الزاوية مع بعض. انا عملت السطر، هاجي هنا في الفراغ هشتغل عمود 2 وهاخد لفة على الابرة وهاجي الزاوية التانية واشتغل عمود 2 في نفس المكان، والعمود بتاع الزاوية اشتغل فيه عمود، فوق كل عمود عمود. بنفس الطريقة. انا خلصت السطر اهو، هاجي عند تالت سلسلة وهقفل منزلقة وارتفع 3 سلاسل وهاجي عند العمود واشتغل فوقيه عمود. هفضل شغالة بنفس الطريقة لغاية ما نوصل للطول اللي احنا محتاجينه.
بشكله. هنفضل مكملين لغاية ما نوصل للطول اللي يا رب المعلومة دي تفيدكم في قفل السطر. ناس كتيرة بتيجي تحت حرف الفي وبتقفل منزلقة، فقفلة السطر بتاعتهم مش بتكون مظبوطة. قفلة السطر بنيجي في تالت سلسلة ارتفاع وبنيجي تحت حرف الفي. بصوا هنا كده شايفين 3 سلاسل، باجي في الفي وبقفل منزلقة، فبرتفع 3 سلاسل وباخد لفة على الإبرة وباجي على العمود اللي بعديه بشتغل عمود. سواء انا بعمل كم سواء انا بعمل دايرة، فالقفلة دي بتكون احلى قفلة ويكون الشغل مظبوط زي ما انتوا شايفين كده، طالع خط مستقيم. وبفضل بقى شغالة الشغل بتاعي عادي. انا بقفل في تالت سلسلة ارتفاع، ببقى سايبة طرف وبقفل في الطرفين. بيبقى في طرفين كده بنقفل فيهم وبنسيب طرف. ده شكلها متبقاش بقى باينة، بتبقى زي العمود بالظبط. انا وصلت للطول اللي انا محتاجاه، اللي قبل غرزة البليسيه هي طولها 31 سنتي. فانا دلوقتي هبدأ اعمل غرزة البليسيه. هرتفع ادي 1 2 3 وهاخد لفة على الابرة، واول عمود هيقابلني هشتغله بريد امامي. هاخد لفة على الابرة والعمود التاني اللي هيقابلني هشتغله بريد امامي. العمود التالت اللي هيقابلني هشتغله بريد خلفي. هاخد لفة على الابرة والعمود اللي هيقابلني هشتغله بريد امامي، واللي بعديه بريد امامي، واللي بعديه بريد خلفي، واللي بعديه بريد امامي. بشتغل 2 بريد امامي و1 بريد خلفي. انا اشتغلت السطر اهو. هاجي هنا في تالت سلسلة وهقفل منزلقة وارتفع 3 سلاسل، وهاجي عند البريد الامامي هشتغل بريد امامي، والبريد الامامي بريد امامي، والبريد الخلفي بريد خلفي، والبريد امامي بريد امامي. نفضل شغالين لغاية ما نكون عايزين الطول اللي احنا محتاجينه في غرزة البليسيه نفس الطريقة.
ده شكلها. وبعد ما خلصت عملت 3 سطور. دلوقتي بقى هبدأ نعمل الكم. بصوا، شايفين الزاوية؟ هاجي عند الزاوية وهسحب طرف الخيط وارتفاع 3 سلاسل. ادي 1 2 3. كان في هنا عمود، كنا نعمل عمود هنا، كنا بنعمل عمودين، بنيجي في تاني عمود ونعمل عمود بس مش مكتمل. معانا 3 حلقات، هنطلع من 2، هيفضل معانا 2. هاجي الناحية التانية عند العمود الاولاني، باخد لفة على الابرة وباجي عند العمود بسحب الخيط. معايا حلقتين بطلع منهم من حلقتين، بقى معايا 3 حلقات على الابرة، هطلع منهم مرة واحدة. هاخد لفة على الابرة وهاجي في الزاوية التانية واشتغل عمود بلفة، وهاخد لفة على الابرة. هيقابلني اول عمود هشتغل فيه عمود، فوق كل عمود هشتغل عمود. هاجي هنا بقى عند تالت سلسلة وهقفل منزلقة وارتفاع 3 سلاسل، وافضل شغالة رايح جاي لغاية ما نوصل لطول الايد. فوق كل عمود عمود بنفس الطريقة. نفضل بقى ماشيين كده رايح جاي وهرجع لكم. انا خلصت الايد وعملت الايد التانية بنفس الطريقة اللي عملت بيها الايد الاولى، وعملت سطرين بس غرزة البليسيه. دلوقتي بقى هنعمل نفس اللي عملناه في الايد، غرزة البليسيه هنعملها هنا برضو. انا عرفت ازاي الكم بتاعي، بجيب الكم بالطريقة دي. فانا لما بلاقيه انه بقى طول البلوفر بيكون كده الطول المناسب، هاجي هنا بقى، هاجي هنا واسحب الخيط وهرتفع 2 سلسلة، وهاخد لفة على الابرة، وعند العمود اللي انا لسه عاملة فيه سلاسل ارتفاع هعمل فيه بريد امامي. هاخد لفة على الابرة واللي بعديها بريد خلفي، واللي بعديها بريد امامي، واللي بعديها بريد خلفي، واللي بعديها بريد امامي، واللي بعديها بريد خلفي.
واللي بعديها بريد امامي بنفس الطريقة. انا اشتغلت كمان سطر، فهعمل معاكم اخر 4. بشتغل فوق البريد الخلفي بريد خلفي، فوق البريد الامامي بريد امامي، والبريد الخلفي بريد خلفي، والبريد الامامي بريد امامي، والبريد خلفي بريد خلفي، وبسحب الخيط وهجيب بقى ابرة التنظيف وهبدأ هاجي هنا عند اول بريد امامي تحت حرف الفي، وهسحب الخيط وهاجي عند المكان اللي قفلت منه عند الحلقتين بالطريقة دي واسحب الخيط. عملنا حرف الفي، وهبدأ بقى بصوا هعمل بالطريقة دي عشان الخيط يثبت معانا، وهبدأ بقى اعمله من الظهر نفس اللي عملت ده عملته في الكمام وعملته من الاخر هنا في البادي. وهبدأ بقى الخيط ده شكل الرقبة. طبعا لو عايزين تكتروا فترة اكبر حسب ما انتوا عايزين. هاجي بقى هسيب اول سطر وتاني سطر وتالت سطر، هاجي هنا بالطريقة دي عند اول واحدة وهبدأ اسحب الخيط وهرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3، وهاخد لفة على الابرة وهاجي في الغرزة اللي بعديها بالطريقة دي شايفين هنا، وهسحب الخيط وهشتغل عمود بلفة. ادي 1 وهرجع في نفس المكان اشتغل 2 كمان عمود، 2 3، وهاخد لفة على الابرة وهاجي في اللي بعديها بالطريقة دي وهشتغل 3 عواميد في نفس المكان. ادي 1 2 3، وهاجي العمود اللي بعديه واشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3، والعمود اللي بعديه نشتغل 3 عواميد في نفس المكان. 2 3، 2 3. شكلها ده شكلها. انا خلصت السطر كله بنفس الطريقة. هاجي عند اخر واحدة وهرتفع سلسلة وهبدأ اقص الخيط وهبدأ بقى الطرف ده
نفس اللي عملته هنا هاجي اعمله في الطرف ده. كده شكله معانا. كده انا خلصته. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.